اختي سعيده، سعيدة الشرف، اختي سعيدة الشرف، تعلمي تهضري الله يرضي عليك. راه انت ماشي احسن من بزاف ديال الناس، انت واحد الانسانة فنانة في الصحراوي، بغيتيش تفهميها، انت فنانة في الصحراء، اذا انت راه ماشي شي حاجة. عندك واحد ال style اللي هو ديال الصحراء، وكنموتوا على الناس ديال الصحراء، يا وني بكم كاملين، نموت عليكم. عندهم داك ال style، الحمد لله. عندك ناس في الصحراء الحمد لله، الحمد لله وشكريه. اما دنيا باطمه، انا كنعاود نقول لك، ديك السيدة فهمتيني اللي عموميه، فنانة كتغني جميع les styles، كتغني كاع les styles كتغنيهم، يعني تغني لك اي حاجة وزيدهم، فهمتيني. عندها جوج ديال الاوسمه والثالث ان شاء الله في الطريق. سيده فنانة ومعروفة وعندها ناس وعندها جمهور وعندها قاعدة جماهيرية كبيرة وما كديرش الفتنه. هذا هو المشكل، يعني راه بزاف، يعني راك عارف شنو كاين. انا انسان تاريخ وعارفيني الناس وعارفيني الله يعمرها دار وبخير.